مرة بسوق على drive thru لحالي وحاسة حالي independent، ومعي الكل هون. Hi، ومعي طارق. Hi طارق. Hi. واجينا هون على In-N-Out. Wow، حاسة حالي بطلت اعرف اطلب، كنت حفوت يعني صحيح طلعت على الرصيف بس it's okay، يعني كلنا بخير. و yeah، هو جنب البيت. واخيرا هلا نزلنا لكم فيديو على أصالة. اللي بيحضر يا جماعة اول 3 دقائق بيعرف كل سبب الغيبة. Yes، so هلا بتكون عرفتوا ليش غبنا، واللي لسه ما شاف الفيديو ححط لكم هون ال link، حضربه هون على الشاشة. بس ما.